Salam, on se retrouve une nouvelle vidéo, toujours la série des provisions. Nous allons les provisions pour dépréciation des créances clients. Les créances clients ont des sommes d'argent que l'entreprise qui cèdent d'autres personnes, بسبب une vente اللي دارتها معهم ومازال ما وصلش الوقت ديالهم باش نتخلصوا فيهم. هنايا كاين لو ريسك ديال لو نون بايمون، ça veut dire ان ان كليون ولا plusieurs clients ما يخلصونيش. هاد لي créances clients ils font l'objet des provisions. عندهم un traitement spécifique في les provisions. كيف ما شفنا في كاع لي فيديو غادي نحاولوا نشوفوا شنو هما لي زيليمون اللي كنحتاجوا لي زانفورماسيون اللي خصنا نديرو وشنو هما لي تكنيك كونطابل اللي كيخصنا نتعلموا باش نقدروا نوظفوهم في ان اكزرسيس ولا في ان اكزامان. الوغ بالنسبه لي كريونس كليون، فاول حاجه خصنا نعرفوها لو كليون اللي تنهضروا عليه واش مكلاسي مع لي كليون اوردينير ولا لي كليون دوتو او ليتيجي. عندنا جوج ديال لي كاتيجوري، لي كليون اللي ما عندهم حتى شي مشكل، اللي ما عندهم حتى شي كريز، ما عندهم حتى شي ليتيج مع لونتربريز، هما اللي كيكونوا في لو كونت كليون 24 21. وبالنسبه لي زوتر كليون اللي كاين عندهم ان دوت في الخلاص ديالهم، صافي دير عندهم اون بيريود دو كريز او لا عندهم ان ليتيج مع لونتربريز، هادوك تيكونوا مكلاسين في لا كاتيجوري ديال كليون دوتو او ليتيجيو. اول حاجه خصنا نعرفوها، خصنا نعرفو داك لو كليون واش كان العام اللي فات، ديما توجور العام اللي فات، واش كان اوردينير ولا كان دوتو. هذه هي اول انفورماسيون خصنا نعرفوها. باش غادي نعرفوها غنعرفوها بلا بروفيزيون. الا كانت عنده بروفيزيون في العام اللي فات ان موان 1 كانت عنده اون بروفيزيون، صافي دير راه هذاك الكليون مكلاسي مع لي كليون دوتو او ليتيجيو. ما كانتش عنده اون بروفيزيون راه كان مكلاسي مع لي كليون اوردينير. حنا ديباسينا اول مرحله. ثاني مرحله خصنا نشوفوا جوج الحوايج. هاد لو كليون واش خلص لينا شي حاجه او كور دو ليكزيرسيس، هنا كنهضر على لو ريغلومون، داكوغ. واخر حاجه لوبسيرفاسيون عليه، يعني في هاد لا دات اللي حنا فيها اللي هي لو 31/12 ان ما مصير هذاك لو كليون، داكوغ. شنو هما لي بوسيبيليتي اللي يكونوا عندي بالنسبه لان كليون اوردينير؟ كليون اوردينير يقدر يبقى اوردينير دون سو كا، ما عندي ما ندير. يقدر يولي دوتو، يقدر يولي ديريكتومون انسولفابل. هذا هو لو كليون اوردينير. يقدر يولي سوا دوتو ولا يولي ديريكتومون انسولفابل. شنو هو الفرق بين ديريكتومون انسولفابل وبين دوتو؟ ديريكتومون انسولفابل صافي دير انه ديكلار لك لانسولفابيليتي ديالو، صافي دير ما غاديش يخلص. الوغ كو لو كليون دوتو كاين فقط ان دوت في لو بايمون ديالو، باقي يعني كاين واحد لا بيرت اللي هي بروبابل. بالنسبه لو كليون اللي كان دوتو يقدر يرجع اوردينير، يقدر يبقى دوتو، ويقدر يولي انسولفابل. دونك في التوتال عندنا 5 ديال الحالات. ان كليون يقدر يكون اوردينير يولي دوتو، ان كليون يقدر يكون دوتو بلوتو اوردينير ويولي انسولفابل، ان كليون يقدر يكون دوتو ويولي انسولفابل، دوتو يرجع اوردينير ودوتو يبقى دوتو. يعني هادو هما لي سيتوياسيون اللي عندنا، وكل سيتوياسيون من هادو عندها ان تريتمون سبيسيفيك ديالها. بالنسبه لو كليون اللي تيكون اوردينير تيولي دوتو، عندنا دو زيكريتور كونطابل. ليكريتور الاولانيه كتسمى لو روكلاسمون، صافي دير كنحيدوه من البلاصه ديال لي كليون اوردينير، حيت هو تيكون مع لي كليون اوردينير وتنحطوه في البلاصه ديال لي كليون دوتو. ومن بعد كنكونستاتيو لا بروفيزيون. هنا il faut faire attention لواحد لو بوين تري امبورطون، هو ان لا كريونس كتكون بتي تي سي، داكوغ. لا بروفيزيون ملي تيقول لك اون بيرت استيمي ا 10%، عندك تهز لا كريونس ولا لو سولد. ملي تنقول لو سولد هو كريونس موان ريغلومون، في حاله الا كان خلص ليا شي حاجه وسط العام تشدها تي تي سي وتابليكي عليها 10% ولا 20% اللي عطاك. نو، خصك ترجعها اور تاكس، حيت لي بروفيزيون sur les créances clients se calculent sur la base ديال la partie hors TVA, hors taxe. كيفاش غنحسبوها؟ غنشدو لو سولد اللي هو كريونس موان ريغلومون وغنقسموه على 1,2. هنا بديت 1,2 حيت توجور لا تي في 20% في لو كاد ديال لي كريونس كليون. من بعد تنكونستاتي لا بروفيزيون، دونك دو زيكريتور روكلاسمون اي كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. بالنسبه لو كليون اللي تيكون اوردينير وتيولي انسولفابل، هنا ديريكتومون اون كونستات لا بيرت اون utilisant le compte créance devenue irrécouvrable. Ça veut dire une charge non courante. On va voir par la suite بان كاين ان autre compte اللي هو perte sur créance irrécouvrable.
هذا كاين في لي شارج ديكسبلواتاسيون هذاك متعلق فقط بلي كليون اللي كانوا دوتو ولاو اوردينير اللي ولاو انسولفابل. الوغ كليون دوتو ولا انسولفابل دو زيكريتور. ليكريتور الاولانيه هو كان انيلو لا بروفيزيون حيت لا بروفيزيون يلاه انت شاك بانك غتخسر الوغ كو هو دابا خسرنا غيالمون دونك تنانيليو لا بروفيزيون و تنكونستاتيو لا بيرت اون utilisant هاد لو كونت اللي قلت دابا كريونس دوفونو اي ريكوفرابل. من بعد عندنا لو كليون اللي تيكون دوتو و تيولي اوردينير دون سو كا تندير ريكلاسمون و تنانيلي لا بروفيزيون. وعندي لو كا لو ديرنيي كا هو لو كليون اللي تيكون دوتو و تيبقى دوتو دون سو كا شنو تندير تناجوستي لا بروفيزيون. مثلا العام اللي فات كان عندي عليه اون بروفيزيون ديال 200 وهذا العام عندي اون بروفيزيون ديال 1000 دونك تندير اجوستمون على هوس. وإلا كانت عندي العام اللي فات 1000 ولات عندي هذا العام 200 كندير اجوستمون على بيس. دونك هنا تنعدلو اجوستمون هو تعديل تنعدلو لا بروفيزيون باش تولي كتساوي لا بروفيزيون اللي كاينه دابا. دونك لي شوز سون تري سامبل il faut faire attention aux règles اللي قلت. هو اول حاجه نشوفوا لو كليون كيفاش كان العام اللي فات واش كان دوتو ولا اوردينير غنعرفوا واش كانت عنده بروفيزيون ولا لا. نردوا البال مع لا بروفيزيون خصها تحسب سور لا باز ديال اور تاكس ونردوا البال مع داك لو كونت كريونس دوفونو ايريكوفرابل و بيرت سور كريونس ايريكوفرابل. كريونس دوفونو ايريكوفرابل هذاك خاص بالكليون اللي تيكون اوردينير و تيولي انسولفابل. بيرت سور كريونس ايريكوفرابل خاص بلو كونت ديال الكليون اللي تيكون دوتو و تيولي انسولفابل. دونك هادي هي la procédure ou les écritures comptables que nous devons faire dans le cadre de le traitement des créances clients. On va voir en détail chaque cas, chaque exemple de chaque cas, شنو غادي نديرو comme écriture comptable. Donc نتلاقاو tout de suite في la vidéo.